السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. هنا فين درنا الحلزون البارح. كل شي بخير، حنين كل شي بخير، صحتكم لاباس، كي دايرين؟ الله يحفظكم، الله ينجيكم. كي درتو مع هاد المرضى هادي، الله يجعل سيدي ربي خوتي خواتاتي يشافيكم ويعافيكم ويسهل عليكم ويجيب لكم التيسير يا سيدي ربي ويحفظكم. وتبارك الله عليكم اخوتي خواتاتي على جيم وابوني اللي كديروا ليا وتفعيل الجرس. تبارك الله عليكم والله يخطيكم عليا. كل ماشي نتوما ما عاديش نكون انا اخوتي خواتاتي. دابا اخوتي خواتاتي البارح درت معاكم كيفاش كيتصل الحلزون وكيفاش كيطيب وباش كيطيب وباش كيتقاد. واليوم اخوتي جيت معاكم الحلزون طيبته البارح قاديته ورقدتو في الاعشاب ديالو، واليوم جيت معاكم باش ان شاء الله يا ربي تشوفوا الطياب ديالو، تشوفوا كي درت ليه. راه زوين اخوتي خواتاتي، كنصحكم به في هاد المرضى قسما بالله اخوتي، الا زين بزاف بزاف. الى السيده والبارح قالت لي طيبتو عرفتي، قالت لي الكحبه ما بقاتش. هاد الحلزون اخوتي راه كيولدوا عليه العيالات، والله قسما بالله الا كيولدوا عليه العيالات كيحيد البروده وزين للرجال زين العيالات زين الاطفال زين لكلشي. ايوا هانتوما اخواتي تابعوا معايا، شوفوا معايا الحلزون هذا طايب على الدار ومصاوبه. راني قلت لكم انا كيفاش ديروا ليه، حيت كاع الناس كيعرفوا يطيبوا، كاع الناس كيعرفوا يغسلوا، كاع الناس كيعرفوا يديروا القوام. هانتوما اخواتي، هانتوما جيو معكم، هانتوما اخوتي درتو انايا في هاد الكاميله. هانتوما اخوتي شتي هاد الكاميله اخوتي درتو فيها انا دايره بحال الكوكوت. شوفوا معايا دابا كاين هو الماء ديالو، تشربوا الماء ديالو اخوتي خواتاتي. شوفوا معايا فيه كلشي هادشي اللي قلت لكم البارح. كاين عروس سيدنا موسى، كاين فيه بزاف ديال الاقوام بزاف. كاين القرفه، كاين الزعتر، كاين باديانا، كاين باش نوري لكم حلزون. زوين اخوتي والله العظيم، الى هذا ما نقول لكمش، راه زوين بزاف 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 اخوتي خواتاتي. هي اللي تاعو داخلي وخارجي، والله عرفتوا ديروا لي هذا القوام وتحطوه يا اخوتي خواتاتي. والله العظيم الا ما نقول لكمش. نتوما تشوفوا القوام ديالو. هانتوما اخوتي خواتاتي اول قرفه، هانتوما الحروط طفت على الحروس. سمحوا لي لا تكون شي مرا كتحن الا كانت اخوتي خواتاتي شي مرا كتحن. ها انتم اخوتي تابعوا معايا. ها هو الحلزون ديالنا، مرحبا بكم. ها هو شوفوا تبارك الله، شوفوا هانتم. هادي راه الحامض، تنديروا فيه شويه الحامض، طريفت الحامض. هادي راه القرفه، الزعتر، الفليو، القنافر، باديانا. هانتم اخوتي شاهدوا هذا اخوتي خواتاتي الماء ديالو. شتي هذا هانتوما كتشرب زوين. ها الله الله العظيم الا يا سلام، الله العظيم هانتوما زوين قسما بالله. هذا كينقي المرأة حتى من الداخل، زوين للراجل، كيقوي المناعه، كيطلع مزيان الضعف الجنسي. الانسان كيسخن، المهم كيسخن الانسان. الله اخواتي ما لقيتكم، نعطيكم ها انتم اخواتي خواتاتي. هاد الوصفه ما تبخلوش عليها اخواتي. ها انتم
وشوفوا تبارك الله قسما بالله خوتي هذا راه حتى لاكلتوه زين التجميل، قسما بالله شتي لاكلتوه هذا راه علاجي، هذا راه علاج داخلي وخارجي. شتي هذا الحلزون راه يا سلام. ها انتم اخوتي خواتاتي، وقسما بالله العلي العظيم اخوتي خواتاتي الا راه يا سلام، هذا ما نقول لكمش راه يا سلام علاج يا سلام. راه قسما بالله الا سخون كولوه وشربوه كيحيد حتى المرضى، كيحيد السموم من الكرش. سولوا دخلوا تشوفوا الحلزون زوين بزاف زين الله. عرفتي كتاكليه كيبان لك في وجهك، هنا كيبان لك في وجهك قسما بالله اخوتي خواتاتي. ايوا ها انتم اخوتي خواتاتي، ها هو شتي فين طيبتو انا، درتو انايا في هاد الكاميله عندي هي زوينه ديال تركيا، ها هما كنت شتيهم من تركيا ها هما. وها انتم اخوتي الحلزون ها هو طيب. المرقه ديالو تاني ها هي نشرب معاكم، نشرب ياك ما نشهيكم الله الله العظيم اخوتي شهيتو لكم، ما شهيتكم. ودخلت عليكم بالله اخوتي خواتاتي، هاد الوصفه ما توقفوش منها، ما توقفوش عليها، ما توقفوش فين ما اللي قراها وشافها يبارطاجيها لخوتو والخواتات. تبارك الله عليكم اخوتي خواتاتي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. رانا اي حاجه جدتها وعشقتها وفيها العلاج كنشاركها معكم والله اخوتي خواتاتي. الله يجعلكم ان شاء الله. راه هذا اللي ما كتولدش، اللي ما كتولدش تبعوا 7 ايام شرب الماء وتاكل 10 البابوشات، تاكل بالفرد، ما تاكلش 10، تاكل 11، تاكل 17، تاكل 21. عودوا كلوه بالفرد اللي بغا تولد، تعود تاكلوا بالفرد. وعود قول يا ربي لا تزيرني فردا وانت خير الوارثين. ها انتم اخوتي شتي، شوف من الزينه ها من الزينات. ايوا تبارك الله عليكم اخوتي. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. تبارك الله عليكم، كلكم كنحبكم، كلكم كنبغيكم، كلكم عزاز عليا، كل بقيت نعنكم ونبوسكم. تبارك الله عليكم اخوتي اخواتاتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلشي هاد الوصفه اخوتي، هاد الوصفه هادي ما تبخلوش عليها، كلوها وشربوها طيبوها. الحلزون راه موجود. السلام عليكم، يلا السلام عليكم.